العرايس والبنات اللي محتاجة وصفة سريعة جدا، جربي الوصفة دي، هتجيب معاكي من الآخر ومن أول مرة هتشوفي نتيجة مبهرة. هتفتح معاكي من درجتين لثلاث درجات، بجد جميلة جدا. جربوها هتعجبكم جدا. لايك واشتراك في القناة وفعلوا الجرس عشان كل جديد يوصلك مني أول بأول، وكمان ما تنسيش تشيلي أصحابكم عشان يستفادوا. يلا بينا نشوف الوصفة بسرعة كده ونشوف جمالها، بجد حلوة قوي يا بنات. جربوها، وخصوصا لو انت عروسة، المناطق الحساسة بقى والبشرة والوجه والجسم تحفة. يلا بينا. اول حاجه معايا القرنفل او المسمار، ده جميل جدا في تنشيط البشره وتفتيحها وجري الدوره الدمويه، وكمان بيدي نضاره للبشره وبيقلل التجاعيد اللي حوالين العيون والشفايف والوجه. ده شكله اهو. انا هاخد حوالي نص معلقه صغيره من القرنفل او المسمار، نص معلقه مش كتير، يعني حاجه بسيطه جدا، شايفين؟ وهبدا اضيف عليها ورق اللورا او ورق الغار حسب ما بتقولوا بقى. بصوا، هو ده شكلها، ورق لورا او ورق غار. هاخد كده حوالي 7 أو 8 ورقات، يعني ما تكتريش عن 10 ورقات لو هم صغيرين. ورق اللورا او ورق الغار من الحاجات اللي بتفتح البشره وبتدي نضاره، وكمان بتغذي البشره، وكمان بتوحد لون البشره، وخصوصا لو عندك بقع في بشرتك بتفتح البشره جدا. كمان بتقلل التجاعيد اللي حوالين البشره وبتملى الخطوط التعبيريه. حلوه قوي. هنا حطيت عليهم نص كوبايه ميه، وهرفعهم على النار زي ما احنا شايفين، نار عاليه. وهبدا اول ما تغلي هبدا اوطي عليها. بصوا هي هنا غليت والميه اللي لونها اتغير معايا زي ما انتم شايفين، وبدات ان انا اوطي عليها، وهبدا ان انا ارفعها من على النار اصفيها. انا عايزه الميه تكون صافيه خالص من غير اي شوائب. ممكن تحطي منديل على المصفى وابداي صفيها، تبقى افضل بكتير واحسن كمان. تمام. هنا انا صفيت المكونات بتاعتي اهي. شايفين لون الميه اتغير ازاي؟ شايفين؟ طبعا انا خدت كل الفوائد اللي هي بتاعت ورق الغار وكمان المسمار اللي هو القرنفل. هبدا اضيف عليهم بقى الدقيق او الطحين. هضيف كده حوالي معلقه، يعني حوالي 3 معالق تدريجيا، معلقه واقلب معلقه واقلب عشان ما يكتلش مني. انا عايزه الوصفه تكون ناعمه معايا، فهنا انا حطيت معلقه وهبدا ان انا اقلبهم كويس قوي. عايزه اقول لك ان الدقيق او الطحين من الحاجات اللي بتفتح البشره جدا، وكمان بتدي نضاره للبشره غير طبيعيه، وبتوحد لون البشره، وبتفتح البشره من التسبغات والبقع والكلف. غير كده كمان بتدي قوام للوصفه حلوه قوي. تمام كده. هنا هضيف كمان المعلقه التانية وهبدا ان انا اقلبها. ما ينفعش نحط ال3 معالق ونقلب، هتكتل منك ومش هتبقى حلوه، وهتبقى مكلكعه وهتبوظ منك خالص. لازم تحطي معلقه زي ما انا بعمل، وابداي قلبي كويس. تبقى ناعمه وسهله كمان في الفرد على الوش او الجسم بقى، حلوه جدا على فكره. ممكن تستخدميها لجسمك وممكن تستخدميها لوشك لانها مبيضه ومفتحه كمان جدا. هنا بقى خلاص هبدا ان انا اضيف عليها معلقه من النشا او الكورن فلاور. بيقلل المسام الواسعه وبيشد البشره وبيفتح البشره جدا، بيدي نضاره، كمان بيوحد لون البشره وبيخلي البشره صافيه جدا زي ملمس البيبيهات كده. حلوه قوي. وهبدا ان انا بردك اقلب. انا حطيت معلقه واحده وهقلبهم كويس جدا. اهم حاجه تخفي الدقيق وتخفي النشا في الوصفه. تمام كده خلاص. انا قلبتها زي ما انتم شايفين كده، قوامها عامل ازاي، يعني ولا سائل قوي ولا متماسك قوي. هنا هضيف عليها معلقه من العسل الابيض. العسل الابيض على فكره سحر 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 للبشره، في شد البشره وبتوحد لون البشره، وكمان مليان مغذيات وفيتامينات للبشره بتبقى محتاجاها خارجيا وداخليا. بجد حلو جدا. لو ما عندكيش عسل ابيض بستبدله بمعلقه من زيت لوز الحلو. تمام. وهبدا ان انا اقلبهم كويس قوي. هنا خلاص انا دوبت العسل. شايفين قوامها يا بنات؟ تحفه جدا وسهله. وبصوا النشا والدقيق اختفى معايا، بقت ناعمه جدا. هي بس الوصفه تقليب شويه وهتبقى معاكي فل. معلقه من زيت الورد حلو جدا في توحيد اللون وشد البشره، وبيوحد لون البشره من البقع والتسبغات والكلف، وكمان بيدي نضاره غير طبيعيه وبيفتح البشره بسرعه جدا. زيت الورد عند العطار هاتيه خام، ما يكونش عليه اي مواد مخلطه. حلو قوي للاماكن الحساسه، حلو جدا للبشره، حلو لتحت الابيضين، حلو جدا. حطيت معلقه وابتديت ان انا اقلبهم كويس جدا لحد ما ابتدوا ينعموا معايا ويدوبوا زي ما انتم شايفين كده. القوام بتاعي بقى كريمه ناعمه، مش تقيله ولا خفيفه، يعني المهم انها تكون وسط عشان ما تسيلش منك لو هي خفيفه، ولو تقيله مش هتعرفي تفرديها على الوش.
القوام بتاعها جميل جدا. هنعمل وصفة تانية حلوة قوي قوي لشد البشرة والتجاعيد للناس اللي عندها تجاعيد، وكمان بتدي نضارة غير طبيعية، ترطب البشرة تحفة. هنجربها مع بعض دلوقتي وسهلة جدا. تمام كده. بصوا بقى الوصفة دي بفردها على اي مكان في الجسم او البشرة او اي مكان، بسيبها تنشف خالص ربع ساعة نص ساعة، وقت ما تنشف معاكي تماما تجف، يكون البشرة شربتها وكمان يكون البشرة اتغذت منها، وببدأ ان انا اديها فرقة بسيطة جدا جدا، بتشوفي نضارة وتفتيح رهيب. كمان بتزيل الجلد الميت، حلوة قوي. عايزة اقولك الوصفة دي فيها كل حاجة شاملة انت محتاجاها. يلا بينا على الوصفة التانية السهلة البسيطة اللي بتدي نضارة وبتشد البشرة. نعمل الوصفة دي ورا الوصفة التانية عشان النتيجة تبقى جميله جدا معاكي من اول مره. هبدا اجيب معايا العسل ابيض اللي هو العسل النحل بتاعنا، وهبدا اخد منه معلقه صغيره. تمام. لو ما عندكيش ممكن تستبدليه بزيت زيتون او زيت الورد، مفيش مشكله. خدت معلقه صغيره وهبدا ان انا اضيف عليها معلقه صغيره من زيت جوز الهند او كريم جوز الهند. تمام. ربع معلقه صغيره كده زي ما انتم شايفين. تمام اهو ده شكلها. وهبدا ان انا اخلطها مع بعضها، وهبدا ان انا اخليهم يندمجوا خالص، ان هو اسيح او افك العسل الابيض مع زيت جوز الهند. شايفين بصوا خلاص دمجتهم كويس مع بعض ازاي. عايزه اقول لك ده ترطيب عالي جدا جدا وطبيعي 100%، يعني حاجه انت عاملاها بايديكي. تمام كده خلاص. انا كده دمجتهم كويس، وهبدا اضيف عليهم معلقه من النشا او الكورن فلاور زي ما احنا شايفين كده، معلقه مليانه برده صغيره، وهبدا ان انا ادمجهم كويس. النشا تحفه جدا جدا للبشره، وكمان زي ما قلت لكم بيقلل المسام الواسعه وبيشد البشره، وحلو جدا للناس اللي عندها تجاعيد، وكمان بيفتح البشره جدا. فهنا انا قلبتهم كويس جدا. حاولي ان انت تقلبيهم بقى، دخلي النشا كده مع المكونات الاول زي ما انت شايفه. ممكن تدمجيهم بحبه ميه ورد تنتوفه، يعني ممكن ربع معلقه من ميه الورد، وابداي قلبي. بس انا الاول بحب ان انا ادمج الاول الحاجه بحاجه، وبعد كده ببدا اضيف. انا هنا هضيف بقى عليهم ميه ورد حوالي كده معلقه، شايفين؟ معلقه واحده كده صغيره جدا، يعني حاجه بسيطه عشان ما تبقاش سايله. وهبدا ان انا ادمجهم بقى كويس. بصوا تقلبوا معايا بكل سهوله. حاسه ان عايزه لسه ميه ورد حطي. انا هنا ممكن احط كمان حبه صغيره مش كتير لانها بصوا صغيره جدا. بصوا حاجه صغيره قوي، يعني كده حطيت معلقتين صغيرين. طبعا كل واحده وحسب القوام بتاعها. هنا قوامها كان تقيل شويه او متماسك، انا عايزاها ناعمه. شايفين قوامها هنا؟ يعني هو انت كل واحده حسب القوام بتاعها. طبعا ممكن انت المعلقه بتاعتك، المعيار بتاع معلقتك غير معلقتي، انا معلقتي صغيره فبيختلف المقادير. بصوا بقى هنا القوام بتاعها يا بنات ناعم جدا، بتفرديها على البشره. على فكره الوصفه التانية دي للبشره بس، حلوه جدا جدا. بتعمليها ورا الوصفه الاولى لو انت هتعمليها لبشرتك. تمام. انما الوصفه الاولى ممكن تستخدميها للجسم وللبشره عادي جدا. بصوا جمالها. بسيبها حوالي 10 دقايق بس مش اكتر، وابدا اشطفها بميه من الحنفيه، واتفرجي على الجمال. جربوا الوصفتين بجد يا بنات، حلوين جدا، نتيجتهم حلوه. بتديكي نضاره غير طبيعيه. لايك واشتراك في القناه وفعلوا الجرس. باي باي.